الفيو اللي ورانا ده قوي جدا، بس تعالى افرجك على فيو احسن منه. ده الفيو الاحلى. ليه فيو احلى؟ صالون شامبين، عدد القطع بتاعته كتير، كنبه كبيره، كنبه صغيره، 2 كرسي بدراعات، 2 كرسي من غير دراعات. ينفع ان انا اخد الصالون كنبه كبيره وكنبه صغيره و2 كرسي زي دول دراعات بشغل الهاند ميد بتاعه، مفيش مشكله. طيب المساحه عندي اصغر شويه، ممكن اخد نفس الصالون بالفوتيهات اللي ما فيهاش دراعات. طبعا القماشه بتاعت الطقم ميكس ما بين الكتان مع القطيف. لما اجي اشتغل على الكنب، اشتغلت الكنب قماش قطيفه، اشتغلت الاثنين فوتيه، الظهر بتاعه مشجر، القعده بتاعته ساده، الاثنين فوتيه التانيين هم كلهم ساده. لما اتكلم على جمال الطقم دوت، ما اتكلمش على القماشه بتاعته، واتكلم على درجه الخشب، ما اتكلمش على الاسفنج بس، اتكلم على الرخامه اللي جايه محطوطه معايا، اتكلم على السجاده ما بين البراون اللي موجود فيها سواء كان فاتح او غامق او مع درجات الكافيه، اتكلم على الفاز اللي محطوطه ما بين الاثنين كرسي، اتكلم على الستاره ان انا عامل ستاره غامقه وفي اجزاء في السجاده بتاعتي غامقه. في الاخر انت بتخلق حاله متكامله من القطعه ان انت تخليها قطعه فاليو، قطعه قيمه. عايز اعرف رايكم في صالون سيلفانا، واستنونا فيديوهات تانيه.